اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم بريوش الشهده بطريقه اللي هي بسيطه وناجحه ان شاء الله من اول تجربه. واخا ما عمرك درتيها جربيها بهذه الطريقه هذه وغتحصلي على واحد الشهده اللي كتجي رائعه. شوفوا معايا غير الشكل ديالها، جات رطبه مفشفشه ورطبه. فغادي ندوزو اخواتي الطريقه والمكونات بنفس الوقت. غنحتاج 2 كيسان وربع ديال الحليب اللي كيكون دافي. الحليب كتدفيه غير واحد شويه، ما ديروش يسخن بزاف اكثر من القياس باش ما كيخسرش لكم الخميره. غنزيد كاسين الا ربع ديال السكر. العبار دائما كيكون في كاس ديال العنبه، اللي كيبغي الحلاوه يدير كاس عامر. 2 معالق كبار يكونوا عامرين ديال الخميره ديال الخبز. راه هنايا غير كندير انا بالمعقه صغيره، داكشي علاش كيبان لكم كندير وكنعاود ندير. المهم الا كان الجو بارد غديروا 2 معالق، كان الجو سخون غديروا غير معلقه كبيره راه كافيه. كناخذ هنا واحد البرتقاله، كنحك غير هذيك القشره الصفراء اللي كتكون على برا، حاولوا ما توصلوش هذيك القشره البيضاء اللي كتكون لداخل. غادي نسموها بقشور ديال البرتقال، كيعطي واحد المذاق اللي هو رائع. كنصحكم ما ديروش الفاني، ديروا قشور ديال البرتقال. زدت كاس الا ربع ديال الزيت، 2 حبات ديال البيض، رشيشه ديال الملحه، وغادي نخلط. بطبيعه الحال اخواتي هاد الكميه اللي عطيتكم راه كتخرج قياس 2 مولات كيف ما شفتوا معايا في الاول ديال الفيديو. اللي بغات غير قياس مول واحد دير غير كاس ديال الحليب فقط باش ما كيخرجش لكم كميه اللي هي كثيره. يعني بغيتو كميه كثيره غديروا الحساب اللي درت انايا، بغيتو كميه اقل غديروا غير كاس ديال الحليب ولا كاس ونص ديال الحليب. يعني نقصوا الكميه ديال الحليب، وحتى البيض ديروا غير حبه واحده ديال البيض. هنايا بديت كنضيف الدقيق شويه بشويه، وانا كنخلط ما كنضيفوش دقه واحده. غادي نضيف هنايا 2 اكياس من خميره الحلويات، وزن كل كيس 7 غرام، يعني بمجموع 14 غرام. صافي ملي كيتقال ليا الخليط في هذه المرحله ضروري تخدموا يديكم باش هكا كتحكموا في الخليط ديالكم وفي العجينه ديالكم. بالنسبه للكميه ديال الدقيق انا بالضبط استعملت 7 ديال الكيسان، ولكن كيف ما شفتوا معايا ما كنضيفهمش دقه واحده، كنضيف شويه بشويه باش هكا كنتحكم في الخليط ديالي او في العجينه ديالي. واخا قلت لكم الكميه اللي استعملت راه تقدروا تستعملوا اكثر او اقل على حسب نوعيه الدقيق اللي خدمتوا بها، واش كتشرب ولا لا. بالنسبه للعجينه كتخلطوها مزيان مزيان، ما غاديش تحتاج منكم واحد الوقت اللي هو طويل باش تدلكوها. غير كتجمعوها هكا ما كيبقاوش باينين هذوك حبيبات ديال الدقيق، كتحصلوا على عجينه اللي كتكون كتلصق في اليدين بهذا القوام هذا كيف ما تشوفوا معايا. انا حيت عندي هذاك الاناء فاش خلطت صغير، عاودت حولتها لهاد الكاميله هذه اللي كبيره، دهنتها بالزيت باش ما كتلصقش ليا فيها العجينه، ودرت فيها العجينه ديالي وغطيتها هكا ببلاستيك واحد المنديل. وديروها في شي بلاصه اللي هي دافيه، ولا لمطوها هكا غطيوها بشي مانطه تكون سخونه، وكتخليوها تختمر حتى كيضاعف الحجم ديالها. ضروري تخليوها تختمر حتى كيضاعف الحجم ديالها. من بعد كيف ما شفتوا معايا بعد ما اختمرت كنخرج منها ديك الخميره وهذاك الهواء اللي تيكون فيها، كنعاود نرجعها في هذا المول هذا غير باش كيسهل عليا كنشكلها. وكنديرها منها كويرات حجم اللي بغيتو نتوما، تقدروا تصغروهم على هذا الحجم اللي درت، تقدروا تكبروهم ولكن ما تكبروهمش على هذا القياس هذا باش كتحصلوا على واحد الشهاده اللي كتجي في المنظر زوينه. كنستفهم انا استعملت مقله ثقيله، وهذا المول ديال الزاج. عندكم شي لاطه مربعه ومستطيله غدهنوها بالزيت، ترشوها بالدقيق وتحطوا فيها الشهده ديالكم. يعني اي مول عندكم سواء كان مربع مستطيل دائري اللي عجبكم ديروا فيها هذه الشهده هذه. ما عندكمش راه غديروا غير مقله ثقيله كيف ما درت انايا. بعد ما شكلت العجينه ديالي كامله كويرات، كنخلي فراغ بين كل كويره كويره. ملي ساليتهم خديت هنا قطع ديال الشوكولاته كنديرهم او كنستفهم بهذا الشكل هذا كيف ما ملاحظين معايا. ملي ساليت درت الشكلاط كاع بين كل كويره كديروا حبه هكا ديال الشكلاط غير طريفات صغار هكا. عاود غطيت على البريوش ديالي بواحد البلاستيك من الفوق وواحد المنديل، ودرتو في بلاصه اللي هي دافيه حتى كيختمر وكيضاف الحجم ديالو. الا ما عندكمش الوقت دفيو الفران ديالكم وطفيوه ودخلوا الشهده ديالكم للفران اللي كدفيو غير واحد شويه راه دغيا كتختمر. صافي بعد ما اختمرت وضاف الحجم ديالها ضروري تخليو الشهده ديالكم حتى كتختمر ويضاف الحجم ديالها. راه البريوش الا ما خليتوش يختمر راه ما غاديش يجيكم ناجح، واخا ما عرفتش ديروا ليه. راه الاختمار هو السر ديال البريوش باش يجيكم مرطب ومفشفش ويجيكم زوين من الداخل، ما يجيكمش مدقص. ملي اختمروا ليا خديت هنايا صفار ديال البيضه، زدت عليه معلقه كبيره ديال الحليب، وكندهن الوجه ديال البريوش ديالي كامل مزيان مزيان باش هكا كيجيني محمر وكيجيني زوين في التحمار ديالو. هنايا بالنسبه لهادو اللي درت في المول ديال الزاج، النص ديالهم غادي نزينهم بالزنجلان، والنص غادي نخليهم حتى نخرجهم من الفران ونكمل لهم التزيين ديالكم. وبالنسبه للكميه اللي درت في المقله فخليتها غير هكاك ما زينتها حتى حاجه، جات صراحه رائعه محمره. غندخلهم بالنسبه للطريقه ديال الطياب الفران يكون سخون من قبل، ضروري تسخنوا الفران ديالكم. كتدخلوا الشهده ديالكم الفران عافيه كتكون من الاسفل فقط، كتكون عافيه اللي هي مهيله. كتخليو البريوش ديالكم يطيب على خاطرو تيبان لكم بدا كيتحمر من الجوانب وبدا كيتحمر من الوجه ديالو. عاد كتشعلوا عليه النار من الفوق وديروها نار اللي هي مهيله باش ما كيتخطفش لكم وما كيتحرقش، وكتحمروه وكتخرجوه تقطبوه بالصحه والراحه.
بالنسبه لهادو اللي دايره في هذا المول ديال الدجاج، هادوك اللي ما درتش ليهم الزنجلان دهنتهم بشويه ديال العسل وغادي نرشهم بالكوكو. وبالنسبه للشكل الثاني اللي دايره في المقله، فكيف ما قلت لكم هذاك خليته سامبل، ما دهنته بحتى حاجه، ما زينته بحتى حاجه، وجا صراحه جات واحد الشهده ما نعاودش لكم. شوفوا ليا ما شاء الله، جات رطبه مفشفشه خفيفه، والمذاق بلا ما نعاودوا لكم راه جات بنينه بنينه بزاف. القشور ديال البرتقال كيعطي واحد النكهه وواحد المذاق اللي هو رائع. كنتمنى ان شاء الله تجربوها وتردوا عليا، وما تنساونيش من التشجيعات ديالكم.